هلا هلا بيك. اهلا. لاباس؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. تعبت وانا نلوج عليك. عليها ان شاء الله خير، سلام. نسيتني بابا هكا؟ نسيت. هكا بابا، تعبت وانا نلوج عليك. يا بنتي وانت هكا بابا هكا بابا، انا باباك. وانت بابا. انا باباك. آه. علاش؟ كيفاش؟ بعثت لي لك امي. وقتاش؟ شنو وقتاش؟ بعثت لي قالت لي برا لبابا كحلة في تونس. امك قالت لك بري بوك كحلة في تونس؟ آه. وامك منين نعرفها؟ امي من السويد. امك من السويد؟ آه. انا معناها كنت نعرف واحدة من السويد. آه، كنت عايشة معاها غاديكا. في السويد؟ آه، وقت اللي انت رجعت لنا لتونس خاطر امي طلقتك، انا مازلت هي حبلة بيا وقت. وانا ما في باليش وعندي بنيه كيف انت. في بالكش. يا بنتي اقسم ما فما حتى حاجة تثبت اللي كونه الهوية الرقمية ولا حاجه. ليه؟ امي بعثتني لك انت قالت لي بابا كحلة. معناها هي واحد تمشي تجي امه تقول له برا بابا كحلة. ليه، بعثتني لك انت. باهي يا سيدي، احنا نفترضوا بعث امك بعثت لي خاطر بري البوك. نعم. وش لها هي؟ ما عادش تزرب عليك ولا شنو؟ ما يومي باش تعرس. باش تعرس وقتها مع المراة تعرس وقتها تولي يهز بوك تنحي له ولاده. لا يا سيدي، وامك كي باش تعرس ما عطاتكش هكا مصاريفك وروات كذا خاطر بري. جيت لك انت خاطر انت عندك ال money. انا عندي ال money. معناها هم قالت لك راهو بوك rich man. وهكا لقيتي بوك فقري man قاعد في جنينة هكا انا بدي. يعني انت تو ما عندكش فلوس؟ ما عنديش money تهني. مالا كيفاش باش نعيش انا معاك وانت ما عندكش فلوس؟ هذا اذا كان الساعة انا قبلت باش تعيشي معايا كيما انا. عندي نصرف على بنتي ما شنو كيما انا قبلت باباك؟ مالا كي لازمك تقبل بيا بنتك راه. يا سيدي باهي. لازمك تعرف زاد ابوك راهو ظروفه زاد على قدها، ماهوش راهو كيما ما ممكن تحكي لك امك ولا كذا، لا لا فقري man ما عيطش عمني ولا فما لا علوش لا شيء راهو. ما خديتش علوش؟ ما خديتش علوش، تتصوري مسكين ما خديتش علوش، باهي ما عيطش ما عملتش السنة المؤكدة بتاعي. لا انا كيفاش نعيش معاك؟ بتعيشي معايا اللي فما ناكلوه مع بعضنا، اللي فما بالموجود، وتسمعي كلام بوك، هذه الحاجة الاولى، وتكون بنتي هكا عاقلة وكذا كذا، علاش لا؟ sinon شلقاتكم لقات تمشي ترجعي بحذا امك باش تعرس امورك انت وياها. c'est bon خاطر كبرت تو، لازم تو نعيش معاك انت، انا كي كبرتني برشا تو نجيش نعيش معاك انت. مسلمة الساعة ولا؟ مسلمة. امك مسلمة؟ مسلمة. واللي خذاته هذا باش تاخذه مسلم؟ الله. شنو معناها من المسلم باش تاخذ واحد اخر مش مسلم، ما تجيش زعما مسلم دي مسلم تقعد هكاك مسلم. normal حياتها déjà هي قالت لي كهو يبرر البوك، تو انا جيت نعيش معاك انت. يا بنتي احنا راهو التوانسة رانا مش كيما عقلية السويد، ما لازمك تتعقل لازمك تفهمي هذا بنتي راهو زاد. لا فهمتني ما برشا تونسي. وقت الحريات والحكايات هذيك راهو ما عندناش احنا راهو. فهمتني ما برشا تونسي. وساعات راهو بوك كي تطلع له راهو عنده الحق عليك شلبوك، راهو ردي بالك. شنو؟ كيما شلبوك. شنو بابا؟ يا بنتي انا حب فماش واحد يضرب بنته، اما راهو احنا نظامنا اخر، هو فماش واحد يضرب بنته ولا هو راهو البو عينيه نحاهم يعطيهم لبنته. mais زاد فما حاجات تلزمك تلزم. فهمتك. donc انت تكوني اي وتعرف تغسلي حوايجك، ما هو ما عنديش ماكينة صابون. كيفاش نغسلهم وما عندكش ماكينة؟ فما حاجة اختراع اسمه بانو، الاختراع هذاك نحطوا فيه اختراع اخر اسمه اومو، ومن بعد تكملك الاختراعات بتاعك اليديات بتاعك الزوز بتاعت حوايجك. بس نغسلوا بيدي؟ ما لا باش تغسليه. ما نجمش. لا لازمك تحاول. تعلمي تو شوي شوي، تعلمي بشوي شوي، انسي تو. تغسل في دارك بيدك؟ ما لا باش تغسل بيه. ما عندكمش ماكينة؟ انا ماكينة بدي بتاعك، هو من المفروض عندي ماكينة، ما قلت ما عنديش فلوس. donc نلتجئ لك الصناعة اليدوية هذيك ونبدا عاد. احزاني الكل نتذكرهم وانا كنت نفكر البان هذاك، ما عندكش فكرة. تفكر في ماما ولا بابا؟ انا ماماتك تفكر في عمل جيش في كل شيء كل شيء. وانا من مسايب حوايجي هكا، انت هكاك كيبوك. donc تو ما عادش سويديه، تو انت تونسية. تونسية حره. تونسية حره، ها وباهي هكا فهمتني. والماكله بتاعك السويد انساها، تو الماكلة بتاع تونس تاعنا بنتي، فهمت؟ كيفاه الماكلة نتاع تونس؟ تو تذوقيها وتو تشوفيها. من الاول معدتك مش باش تقبل، عارف هذا الكل. لكن من بعد تو معدتك، المعدة تعمل مناعه، المصارن يعملوا مناعة ويقويوا وتولي تقبل انت بيدك الاكل التونسيه، فهمتني؟ خاطر انا واحد طيبهولي بابا. انت تعرف تطيب؟ يا انا وانت باش نعلمك باش تحب تطيب انت. احنا المراة اللي تطيب مش الراجل. بابا ما نعرفش طيب. يا بنتي باش نعلم بنتي، اما انت تو باش تعتني بوك. انت تو باش تعتني بيا، بعد انا نعتني بيك. يا بنتي باش نعتني ببعضنا، نعتني بيك في الامور المادية، وبنتي نحماها وكذا وعيني عليها وعيني عليها زاده، وانت زادك تعتني بوك. نعتني بيك. فهمت؟ D'accord. D'accord. انا غايظني في الموضوع حاجة بركه، هالزين هذا الكل باش ناكلوا انا محمصه وكفتاجي ولبلابي. يا بنتي يا ريت حمصه. تسمى بريمه كي تشوف حكايتك اللبلابي في الصيف. اي ما ناكلوش. ريتيه البعبوس بتاع البقرة هذاك ناكلوه احنا نطيبوه يا بابا. حتى السجين تاع البقرة اوسي هرب. لا لا لا. يا بنتي تاكلي منها تشوفي تو التهم المصارن تاع الخروف. المصارن تاع الخروف هذوك نعملوهم احنا عصبين، ناقص كان الجلد بركة ما ناكلوش، اما البقية الراس بتاعو نشوش فيه. ما كنت تاكل فيه قبل؟ يعجبك شي. ضربه هراقب هراقب خبك. يعني ما باكلتش هولي بابا. انت تو تجربيه تو تشوف. في بالك انت البعبوس هذاك بقداش؟ ما هو وصل ب 100 دينار الكيلو، وكل بقى تعمل مش عاجبك هذاك ب 100 دينار. لا بابا ما ناكلوش حتى ب 200 دينار ما ناكلوش. لو تاكليه باش تذوقي تو بعد تشوف، تو بعد تولي انت تجري على الهرقمه، تو تشوفي انت ليه تمسويه ترجعني تاكلوا. تشوفي معناها كيفاش. ما ناكلوش بابا كيفكم انتم خيب. يا بنتي هذيك هرقمه بعبوس علوش. اي هذاك هو بعبوس علوش تاكلوا فيه. اي ناكلوا فيه والعلوش الكل، احنا كلينا العلوش الكل خلي بعبوسه. احنا قاعدين نخموا في حلولك العظم كيفاش تزيدوا حتى هما نعملوهم شي حاجة هكا. لازم ما يطيش شيء. الجلد بتاع العلوش نعملوه دراب دربوكه ونعملوه مزي، لا الجلد حتى من الجلد ما يطيش شيء عندنا احنا، يطيش شيء. سبحان الله خلقنا ربي باش ناكلوا كل شيء. D'accord. وصحتنا لاباس وكذا، وانت جايتني هكا هزيلة تشوفي. بابا تاكلوه انتم هذاكم، انا مانيش باش ناكلو بابا. لا يا سيدي مثال ماك تاكلي دجاج. ناي ناكل. لا ناكل بنت الدجاج، خلي لهم الوالدية سكالوب شاورما. سكالوب شاورما. كيف جايتنا ذي سكالوب وشاورما يا طفله؟ رانا اصلي ما عندناش. بابا لازمك تمشي تخدم تجيب money. يا بنتي هاني نخدم ونجيب ال money، نجيب الفلوس، احنا اللي عندنا فلوس، انتم money. فلوس. احنا اللي عندنا فلوس، الفلوس بتاعنا نخدموا بها، هذوك راهو بتاع كرا ومعيشتك وحدك غادي. D'accord. Stop. شنو ناوي؟ ان شاء الله بوك يولي لاباس عليه وتو ان شاء الله. بلا very good. Very good. Very good. Very good. يا سيدي هاي برا نروحوا.